السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لي زومبالاج اللي داخل في لو كور ديال لا فاكتوراسيون ولا لي اوبيراسيون كورونت. alors c'est le même chapitre en fait. المهم لي زومبالاج هما كاع الحوايج اللي كيغلفوا البرودوي وكيحفظوه ولا كيحميوه من مثلا من الغبره، من الريح، من الوسخ الى اخره. اذا عندنا جوج انواع. النوع الاول هو لومبالاج اللي غادي يتلح، الغلاف اللي غادي يتلح. والنوع الثاني هو لومبالاج اللي غادي يبقى، لومبالاج اللي غادي يبقى واللي زعما مثلا نقدروا نعاودوا نستعملوه في سبيل المثال نغسلوه مثلا ونعاودوا نستعملوه. اذا مثلا هنا كنهضروا على مثلا القرعه ديال الزاج، مثلا قرعه الزاج، هذيك القرعه نقدروا نعاودوا نستعملوها. كنهضروا مثلا على بالنسبه هذا النوع سميتو لومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. يعني اننا ما كنعرفوش الفرق ما بين هاد لومبالاج وهاد لومبالاج، ما بين هاد الوحده وهاد الوحده. اذا وعندنا فرق، وعندنا عاوتاني نوع ثالث وهو لومبالاج ايدونتيفيابل، لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. الوغ هادو بحال اللي كنقولوا مثلا باليطاس ديال الخشب ولا لي كونتونير. لو كونتونير كيكون فيهم واحد التسميه، يكون فيهم واحد النمره ديالهم، ولا البرامل مثلا البرميل كبير ديال الحديد كيكون فيه واحد التسميه. داكوغ. اذا نرجعوا نهضروا دابا نقولوا فين غادي نسجلوا هاد لي زومبالاج مين غنشريوهم. اذا مين غادي نشريوهم غادي نسجلوا لومبالاج لي بيردو، لومبالاج لي بيردو بحال الكرتون، القراعيط البلاستيك الى اخره، كيتسجلوا في اشا امبالاج بيردو. دونك 61231. داكوغ. les emballages récupérables, عندنا deux emballages qui sont récupérables. عندنا الاول اللي هو identifiable والثاني هو non identifiable. alors les non identifiable كيتسجل في 61232. achat d'emballage récupérable non identifiable. حلوا البلان كونطابل ديالكم باش تلقاو النيميرو دو كونط، وديما تبعوا لي نيميرو، مهم تعقلوا عليهم. اذا لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل قلنا مثلا بحال الكونتونير بحال سميتو ملي كيتشراو on va débiter le compte emballage récupérable identifiable هي 2333. alors علاش 2333 والاخرين تقريبا كاينين في لاكلاس 6؟ باسكو هادوك سون دي شارج و سون نون ايدونتيفيابل، وهذا سي un achat qui est identifiable et qui est immatriculé. اذا مسجل، بما انه هو مسجل اذا كيدخل عندنا في لي زوموبيليزاسيون. داكوغ. دونك هنا ريكوبيت واحد الريزومي صغير. لي زومبالاج عندنا لي زومبالاج بيردو، لي زومبالاج ريكوبيرابل. لي زومبالاج ريكوبيرابل فيهم جوج، فيهم الريكوبيري، فيهم الريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، وفيهم الريكوبيرابل ايدونتيفيابل. دونك بعد لي زون بعد دوزو دابا لي زاشا. الوغ لي زاشا هو شنو، كيفاش غادي نقيدو هاد لومبالاج. داكوغ. دابا حنا عندنا مثال هنا لو نديرو بوز باش تقراو ليكزارسيس. انا غادي نمشي بشويه بالزربه شويه، غنزربي شويه. اذا لو 18 4 2006 l'entreprise Fana Accor reçoit de son fournisseur la facture relative à l'emballage en carton. شرات l'emballage الكرتون وشرات des conteneurs identifiables. دونك شرات لومبالاج بالكرتون بالقيمه ديال 420 درهم، وشرات الكونتونير بالقيمه ديال 3000 درهم، وخلصات واستفدات من واحد ليسكونت لي سي اون ريدكسيون فينانسيير على بقيمه ديال 34 درهم فاصله جوج، وخلصات البور فورفيتير. الو خلصات لو بور، خلصات ترونسبور، خلصات لو ترونسبور une valeur de 200 dirhams. D'accord. Donc
وخلصت la TVA. Donc le total ça fait 4302. Alors mini j'ai le flux j'ai la dette. D'accord. Donc la dette elle est augmentée. D'accord. Donc lorsqu'on dit que la dette elle est augmentée, alors le fournisseur il est crédité. Donc ce crédit à le compte fournisseur. فين مشاو الفلوس مشاو في l'achat marchandise مشاو في l'emballage récupérable اللي هنا قلنا الكونتينر مثلا درنا لو كونت 2333 واخا درنا l'achat d'emballage perdu اللي هو 420 درنا l'achat de transport que مصروف الى 200 درهم وخلصنا لا تي في اللي من بعد on va la récupérer par la suite. Donc le compte هو état TVA récupérable sur les charges. D'accord. دابا هادي بالنسبه لي زاجا. دابا ندوزو لا كونسينياسيون. شنو هي لا كونسينياسيون؟ هنا كما كنشوفوا عندنا جوج ديال لي بارتي. عندنا لو كليون عندنا لو فورنيسور. الوغ لو فورنيسور بما انه هو كيبيع لو برودوي الوغ كيبيع معاه لومبالاج. كيبيع معاه لومبالاج مثلا كيبيع معاه مثلا ان كونتونير ما غاديش يبيع الكونتونير ولكن غادي ياخذ ان بري دو كونسينياسيون زعما غادي ياخذ واحد الثمن ديال الكرا يتسمى ان بري دو كونسينياسيون. داكوغ. دونك ملي كيبيع مع ملي كيحط في لا فاكتور لو بري دو كونسينياسيون عادي في لا لوجيك كيكون الثمن طالع. مثلا مثلا واحد الحاجه اللي كتسوى 200 درهم هو غادي يكتبها غادي يزيدها في لا فاكتور بواحد القيمه ديال 400 درهم ولا 300 درهم باش يونكوراجي الكليون يرد ليه هذيك داك لومبالاج. مثلا يرد ليه الباليطه مثلا غادي يرد ليه الصنادق مثلا ديال البلاستيك الى اخره. دونك تو سكي ايدونتيفيابل. داكوغ. دابا حنا كنهضروا هنا على لو بري دو كونسينياسيون. داكوغ. دونك غادي يرد ليه البري دو كونسينياسيون غادي يرد ليه غادي يعطيه البري غادي يعطيه الثمن ديال الكرا اللي غادي تحسب ليه في لا فاكتور. من بعد غادي يرد ليه الثمن غادي يرد ليه لومبالاج مثلا صنادق ديال الخشب ديال البلاستيك مثلا ولا لي كونتونير ولا البرامل مثلا غادي يردهم ليه والفورنيسور غادي يرد ليه الثمن ديالو اللي سبق معاه. اذا نبغى ندوزو لونغوجيسترمون دو لا كونسينياسيون. كيفاش غادي نسجلوا هاد العمليه ديال الكرا؟ واخا العمليه الاولى ملي كنسجلوا العمليه ديال الكرا كنسجلوها في لا فاكتور. ما نساوش الحاجه اللي كنقولوا في لا رومارك. Le prix de consignation facturé au client n'est pas soumis à la TVA. ما كنخلصوش الضريبه TVA ضريبه على القيمه المضافه في الاخر في الثمن ديال الكرا. ثمن الكرا ديال لي كيس. اذا ندوزو مثلا دابا هنا عندنا اون فاكتور دوا ديال صبرين 50000 درهم 5000 درهم ديال الغوميز كوميرسيال. من بعد عندنا اون اسكونت فينونسيير سور ريدكسيون فينونسيير ب 450 درهم. عندنا اون تي في ديال 8910 دراهم. اذا التوتال هو 53460 درهم. لا كيس توتال لا كيس كونسيني 150 درهم كريناها للسيد 150 درهم. اذا مارشانديز هنا مثلا غنعرفوا شنو الحوايج اللي غادي نسجلوا مثلا في لو جورنال. اذا عندنا هذه غادي نسجلوها 45000 كي ديبيتي في لاشا دو مارشانديز 6111. عندنا لي سكونت فينونسيير اللي هذه غادي تكون كريديتي في 73 86. اسكونت اوبتونو نت فينونسيير ما كنسجلوش. كنسجلو لا تي في في ايطا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج وغنسجلو la caisse consignée le compte fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre. Alors le compte c'est un compte d'actifs, c'est un compte d'actifs. Donc il y a la classe 3. D'accord. Donc le net à payer bien sûr c'est هو اللي كيتسجل في une dette. D'accord. Donc pour le fournisseur, alors le fournisseur 45 000 vente de marchandises. L'escompte accordé, c'est une charge parce qu'ils ont accordé
donc la charge donc 450 dirhams. Le client, la somme totale du client اللي غادي يخلصها هي 53 610. L'état TVA facturé 8 910. Le matériel consigné, client, dette pour emballage et matériel consigné. Alors, numéro de compte, c'est 4425. D'accord? Donc, dis le pause, je تشوفوا ce qui se passe à ce niveau-là. تشوفوا شكلشي هو هذاك. D'accord? بعد غادي ندوزو la déconsignation. Alors, غادي ندوزو d'abord la déconsignation. Alors, بالنسبه لا ديكونسينياسيون شنو هي لا ديكونسينياسيون زعما هي لانولاسيون ديال العمليه اللي درنا باش نانوليو العمليه اللي درنا شنو كنديرو كنشدو غير كنقلبوا لي كونط ها كنديرو لوبيراسيون انفيرس سجلنا في الاول مثلا بالنسبه لهنا بالنسبه مثلا لو كليون صبري هنا هو سجل باغ اكزومبل هاد لا سون فورنيسور كريونس بور امبالاج ماتيريال ا روندر سجل هنا 150. الوغ فاش الشركه فاش هو كيرد لي كاس كيرد ليهم لي كاس هو والاخرين كيشدوه هو كيكتب هنا 150 وكيكتب هنا 150 بمعنى كيكتب في هاد البلاصه هادي هنا كيكتب هنا 150 وكيكتب هنا 150 اذا كي انولي من لا ديت فورنيسور ديالو لا ديت فورنيسور ديالو 150 dirham puisque ما بقاش عنده لي كاس ردهم وكي انولي الاخر اذا هنا غتولي 53600 موان 150. D'accord, donc il a allégé la créance. بالنسبه لو فورنيسور هنا il va passer هنا 150 غتولي هاد لو كونط زيرو غيولي فيه ما فيه والو وهنا غتولي زيرو دونك لا كريونس بالنسبه للاخر غتولي 53610 moins 150. D'accord, donc j'espère que pour l'annulation on dit l'annulation normale donc annuler الامور بطريقه عاديه. دابا كاينه واحد الحاله اللي الى لو بري ديال لا كونسيغناسيون كان طالع على لو بري دو ريبريز زعما لو بري دو ريبريز هو لو بري اللي ردولك مثلا حنا قلنا البري هنا 150 ردولك مثلا 120 درهم اذا ردولك 120 درهم وانت خلصتي 150 درهم اذا خسرتي 30 درهم. اذا هذاك الفرق الصوم اللي ردولك هي اللي غتحيدها بعدا من لا ديت الفرق ديال 30 درهم هو اللي غتحطو في ماليس سور امبالاج روندو. النيميرو دو كونط هو 61317 61317. داكوغ وغادي سكريديتي كيما حنا اون كريديتي هنا في هاد البلاصه هادي اون كريديتي هنا قلنا غنحطو هادي هنا نحطو 150 غنحطوها في لو كوتي كريدي سي لا ميم شوز غنحطو هنا 150 وهنا في التوتال عندنا 150 حقاش عندنا فورنيسور فيها 120 ردوا لينا 120 وعطاونا و 30 درهم ديال الماليس هو العكس ديال البونus واش كتستافد منها ماليس سي لانفيرس. داكوغ بونيس. داكوغ دونك بالنسبه للو فورنيسور سي لا ميم شوز غير هو ربح ماشي خسر حقاش الفورنيسور هو عطيناه هو خلصنا ليه مثلا 150 درهم حنا كليين وخلصنا ليه 150 درهم وهو غادي يرد لينا 120 درهم. اذا هو رد لينا 120 درهم حنا خسرنا وهو ربح. اذا هنا سي لو كا دونك هنا كليون ديت pour emballage et matériel consigné 150 درهم. داكوغ هنا كاينه بونيس ريبريز دومبالاج هنا كلنا 30 درهم وهنا كليون كاينه 120 درهم حقاش هاد 120 درهم هي فعلا اللي ردوها لينا. داكوغ اللي ردوها لينا دونك غادي نمشي
termes de créance. D'accord, دابا ندوزو لواحد المثال باش نفهمو. Le 1-4, l'entreprise Atlas envoie à la société Tamis la facture suivante. Numéro de facture 1543. إذا les marchandises 2500, la TVA 500 درهم, total TTC 3000, l'emballage consigné 250. إذا كيفاش حسبناها 5 د لي كاس 50 درهم. واخا النيت ابيي هو 3250. واخا دابا نديرو بعدا غير هاد لوبيراسيون. Le travail à faire c'est enregistrer les opérations chez le fournisseur et chez le client. واخا إذا غادي نبداو بعدا بلو 1 4. داكوغ خاصنا نسجلو هادشي. واخا إذا بالنسبه للفورنيسور خلصنا. بالنسبه للفورنيسور باع المارشونديز بواحد القيمه ديال 2500 درهم بيسكو سي نيت كوميرسيال. الضريبه فيها ايتا تي في فاكتوري 500 درهم. كليون ديت بور امبالاج ماتيريال اللي خلصنا دونك راه فيه 250 اللي بلوتو هو عطى الاخر دونك خلص. دونك نقدروا نقولوا الكليان اللي خلص 250 درهم. الوغ لو توتال ديال لا كريونس هي 3250. داكوغ دوزو بالنسبه لتاميس. كليون تاميس هنا لو 1 4 شرا المارشونديز خلص الضريبه خلص fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre. Donc خلص 250. OK. D'abord le tour est dans une créance. D'accord. مازال بيناتهم مازال ما خلصوا. On va passer après on va passer au règlement dans le cadre des opérations courantes. OK. Donc deux jours le 24 اشنو وقع. La société Tamis retourne les 5 caisses mais à 80% de leur valeur. C'est-à-dire que la société Tamis ردات les caisses ولكن نقصت قيمتهم ب 20%. إذا لا سوسيتي أطلس فاش غادي تحتاج ترد لها الفلوس غادي ترد ليها 200 درهم. ما غاديش ترد ليها 250 درهم. داكوغ نجيو نشوفوا كيفاش حسبنا هادشي. اذا عندنا 50 درهم في 80% هي 40 مضروبه في 5 هي 200. واخا دابا 200 كيفاش فين نحطوها فاش في القيمه ديال الحوايج اللي غادي نردوهم للفورنيسور بلوتو الفورنيسور اللي ردينا الفلوس. اذا كيفاش غنحسبوا حنا هذيك رد لنا الفلوس غنحسبوها غير غادي نقصوها من لا كريونس. داكوغ لا كريونس كانت عندنا مثلا فيها 3250 غتولي عندنا 3050. واخا اذا دابا كومون اون فا فير لا كونطابيليزاسيون ديال هادشي. قلنا هنا الى لاحظتوا هنا كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني ب 250 درهم كي كريديتي. داكوغ دابا حنا غنشوفوا كيفاش اون فا انولي هاد 250 على الاولى. اذا غنحطوها في لو كوتي ديبي غنقلبوها للديبي. هيا قلبناها هنا في الديبي كليون ديت بور امبالاجي ماتيريال كونسيني ولات في الديبي بقيمه 250 درهم. و خاصنا كونستاتيو حاجه اخرى خاصنا نستنتجوا بان لا كريونس نزلات ب 200 درهم. حقاش هادشي القيمه اللي رجعات لينا القيمه ديال لي كاس ب 200 درهم. اذا خاصنا نستنتجوا بان القيمه ديال لا كريونس نزلات 200 درهم. اذا هادشي اللي غادي نديرو غادي نشدو هاد 3250 درهم ونقصوا منها 200 درهم. اذا هادشي اللي حطيناه هنا لانفيرس ديالها في لو كريدي كليون a été crédité de 200 درهم. الوغ هنا شنو استنتجنا بان كاين بونيس بمعنى بالنسبه لو فورنيسور استافد بواحد القيمه ديال 50 درهم ودخلها
في 71275 في le compte bonus sur reprise d'emballage consigné. D'accord. بالنسبة للكليون تاع ميس سي اوتر شوز. بالنسبة للكليون تاع ميس في لو 24 خلص عطاه 250 درهم، ولكن من رجعت ليه غير 200 درهم. اذا هو بالنسبه للفورنيسور مي رجعت ليه 200 درهم، قال لي الفورنيسور اللي غتنقص ليا، اللي قال ليه الكليون لا ديت ديالي غتنقص ب 200 درهم. اذا بالنسبه للكليون في بالنسبه للكليون لا ديت اللي عليه الفورنيسور، لا ديت اللي عليه هي 3250. هذه هي لا ديت، هذه هي لا ديت اللي عليه. دونك لا ديت اللي عليه شنو نقص منها؟ نقص منها 200 درهم. علاش نقص منها 200 درهم؟ حقاش هذه هي القيمه ديال لي كيس اللي رجعوا. داكوغ، ديال لي كيس. ولكن حاجه واحده اخرى، المهم هنا فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر، حقاش مشاو لي زومبالاج ما بقاش مسلف، ما بقاش داير لوكاسيون ديال لي زومبالاج. اذا مشات 250 درهم هي رجعت، دونك مشات نقول كونت انولي، هذا ديبيتي وهذا كريديتي، دونك لو سولد ديال على زيرو. ماليس سور امبالاج روندو، حقاش خسر 50 درهم اذا كتدخل في لي شارج، في لي شارج ديكسبلوطاسيون. داكوغ. دونك 613 سي اوتر شارج اكسترن. مهم خسر الفلوس. الوغ الريزونمون هنا اللي خصنا نفهمو جينيرال بالنسبه للكليان غادي يخسر. دونك غادي نحسبوا ماليس سور امبالاج روندو. بالنسبه للفورنيسور غادي يربح، غنحسبوا بونيس سور reprise d'emballage consigné. D'accord. Alors بالنسبه للكليون، لو كليون عنده مسجل عنده بان عنده دات، عندي دات اونفير فلان. في الاول كانت عندي اون دات دو 3250. دابا فاش انا رديت ليه قال لي راه ما غاديش نقص 250 درهم، ولكن غادي نقص 200 درهم حقاش هادشي لا فالور ديال الاخر. اذا في لو 24 اون فا اون ديبيت غير 200 درهم. داكوغ. المهم كنعاود نشرح باش على الله تكون ليكسبليكاسيون، تكون الشرح ديالي يكون واضح. اذا ندوزو دابا ان شاء الله في لا فيديو الجايه، ان شاء الله ندوزو غادي نديرو شويه ديال لورغانيزاسيون كونطابل. ابري غادي ندوزو للريغلومون. الوغ الريغلومون فيه الريغلومون ريغلومون بار شيك، فيه الريغلومون بار كاس، فيه لي زافي دو كوميرس اكسيتيرا. الوغ نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لنا ابوني باش نكملوا حتى حنا المسيره ديال تسجيل الدروس بهذه الطريقه. وما تنساوش عندكم اي سؤال ديروا لنا في الكومونتير، وحاولوا تحطوا لنا اي ملاحظه عندكم باش نطوروا من اولا الطريقه من المعلومات اللي عندنا. والى عندكم شي معلومات حنا نسيناها ولا غلطنا، الوغ غير حطوها في الكومونتير. الوغ ميرسي، شكرا لاستماعكم والسلام عليكم.